بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم يا الحباب العزاز. كاين واحد الموضوع في الحياة خاصو يتفهم وما يعرفوش بزاف الناس حتى كيدوز الوقت. واش عرفتو؟ هو هذا: معرفة الرجال كنوز، ماشي غير معرفة عادية، ولكن كنوز حقيقية. حيت الراجل اللي فيه المعقول كيوقف معاك في الشدة وفي المرض، وكيعاونك بلا حساب، وما كيتبدلش عليك مع الوقت. ولكن في المقابل كاين نوع آخر من الناس ممكن نسميوهم الشمايت، اللي غير كيبانوا معاك ملي تكون بخير، يضحكوا معاك ويهضروا معاك ويتقربوا منك، ولكن اول ما كطيح كيغبروا. وكاين حتى اللي كيزيد عليك ويهضر عليك من وراك. والمشكل بزاف ديال الناس ما يعرفوش يفرقوا بين هاد الجوج، كيبقاو يعطيو الثقة لاي واحد حتى كيتصدموا في الواقع. ولكن اللي فاهم في الحياة مزيان كيختار الناس ديالو بالعقل، وكيعرف شكون يبقى معاه وشكون يخليه يمشي. واش غنقول لكم، معرفة الرجال كنز كبير، واللي يوقف معاك في الشدة هو اللي يستاهل يبقى في حياتك.